الضيوف اللي هم اهل عمر، لانهم موجودين هلا هون بالاردن، فعم نحضر ضيافة كثير لطيفة. وكمان لانه عيد ميلاد هاشم زي ما حكيت لكم رح يكون كمان يومين، يوم الجمعة، فاليوم قلنا بما انه مجموعين رح نعمل حفلة عيد ميلاد السيد هاشم number 1. بدنا نعمل له حفلات نحتفل فيه، صار 7 سنين يا عمري. عم بعمل تبوله، حطيت هون برغل. هلا ححط بقية الاضافات وارجيكم شو كمان جبت له. قبل ما نكمل تبوله، شوفوا مين اجى عندي على المطبخ. حبيبي قد صارت؟ قديش رح تصير هلا؟ 7. 7. شوف شو جبت لك، شوف هاي number 7. Number 7 لمين؟ أنا. قرب عيد ميلاده بيروك. مبروك شو؟ مبروك، كل سنة وأنت سالم. والله جبت لك كيكة، هات أورجيك شو كتبنا عليها. Okay. So هالشو جبنا له كيكة حلوة كتير. هاي جهزها، راح هو شوي هلا رح يرجع، قبل ما يرجع جهز لي إياها. هو بحب ال strawberry بس للأسف ما لقيت، فجبنا له blueberry مكتوب عليها happy birthday هاشم. استنى هلا بصور لكم اياها عشان تشوفوها منيح. هشوم، شوف ايش مكتوب عليها، happy birthday مين؟ اقرأ، تعال شوف ايش مكتوب عليها. هاشم. It's for you يا عمري. مبسوط؟ يلا عشان نحط عليها number 7 هلا. Okay okay، رح نكمل التبولة. هاي البرغل مفروم هون، عندي بندورة فوق البرغل. Okay، بصل اخضر. تمام، ننزل كل البندورة. يعني مهما تنوعت السلطات انا بالنسبة لي التبولة من اذكى الخيارات. لا استني، مستعجلة على البقدونس فروك، اعطيني ليمون. هي بحب اخلط هدول تحت الاشياء، وبعدين اخر شيء البقدونس. بحط ليمون معصور كمية منيحة، واعطينا شو زيت زيتون، ملح، بدنا ملح، زيت برضو كمية منيحة. Okay، ونملح. بحب احط صورة رشة سماق، بحس كتير بعطي طعم rich. بدنا سماق. شو كمان؟ شو كمان يا فيروك؟ بديش انسى شي. لا لا، كلها تتبيلة. ملح، ليمون، زيت زيتون. في شي نعناع. يي خلص، نعناع ناشف، بنفع النعناع ناشف. ها هي نعناع ناشف. ها هدول هيك تمام. حركهم كلهم مع البصل الاخضر والبندوره ياخذوا نكهات. شايفين انتم معي هذا ال mix. وهلا على الوجه شو بنزل؟ بقدونس مفروم ومغسول وبشهي. عامله انا شكل متهوره بالكميات، بس يا عمي التبوله زاكية. انا مو عامله اصناف كثير، عملت جبت الصبح معجنات وخبيتهم لهلا يعني، وتبوله والكيكه، فهيك عشاء خفيف لطيف، صحة وهنا. على المعجنات جبت الصبح من بيت الزعتر البلدي،